السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله، وسؤال هندسة أوجد طول إكس. معنا هنا متواجد معنا مثلث هنا قائم الزاوية، وضلع القائمة ارتفاع المثلث القائم هذا ضلعه هنا بيمثل لك هنا عبارة عن نصف قطر لربع دائرة. موجود معاي هنا ربع دائرة، لو جيت تلاحظ هنا في ربع دائرة، وفي موجود أيضا هنا نصف دائرة صغير. وهذا الجزء اللي في الداخل باللون الأزرق اللي هو جزء من وتر المثلث، هنا جزء منه هنا في داخل نصف الدائرة عبارة عن 8 سنتيمتر، والجزء اللي باللون الأخضر هنا الفرق بين أو المسافة بين نصف الدائرة وربع الدائرة 6 سنتيمتر. هنا في جزء باللون الأحمر باقي الوتر للمثلث، هنا المطلوب إيجاده، هذا قيمته إكس المطلوب إيجاده. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لمسائل الهندسة مثل هذه النوعية ونوعيات أخرى كثيرة اسمها اختبارات الهندسة. هنا هنبتدي إن احنا نرقم المثلث بتاعنا. هيكون هنا A، وهنا C، وهنا D، وهنا هناخد النقطة دي هتكون معايا نقطة هنا B. فهبتدي ان انا والنقطة دي برضو بنسميها هنا نقطة E. فهنبتدي نوصل هنا مع بعض البي او نسقط عمود هنا يكون من البي هنا عمودي كده بالشكل ده. فشيء طبيعي هنا عمل لي زاوية ايه؟ قائمة. وهذه النقطة هنسميها نقطة F، وهنا زاوية قائمة طبعا. ونفس الشيء هنبتدي ان احنا نسقط هنا، لكن مش عمود، ده قطعة هنا مستقيمة ليس بعمود، هنا قطعة مستقيمة عادي عشان نكون هنا مثلث. كما نرى امامنا هيكون هنا في زاوية موجودة معانا. ولو جينا ان احنا نبتدي ان احنا نمد هنا النقاط عشان ناخد هنا دي نكمل الدايره، مش هتلاحظ ان عندي السي دي هنا، دي السي دي زاويه هنا مركزيه موجود منها 90، والزاويه المركزيه كامله بتكون عباره عن كام؟ 360 ايه؟ 360 درجه الزاويه المركزيه كامله. طب منها موجود 90، يبقى الجزء اللي تحت ده هيكون كام؟ لو طرحنا ال90 من ال360 هنا هيكون الناتج معانا 200 وكام؟ 270 درجة. يعني أفهم من كده إن هذه الزاوية هتكون قيمتها ب270 درجة. كما نرى أمامنا الشكل، كما نرى أمامنا هنا أصبح دي ب270 درجة. طيب هنا الزاوية دي زاوية A، دي هتساوي كام درجة؟ 135 درجة. واحد هيقول لي ليه؟ هنقول له هنا إن الزاوية هنا مركزية، الزاوية دي هنا 270 لما تجيب نصفها دي هنا محيطية، يبقى هنا نصفها هيكون كام؟ 135 درجة. يبقى بتكون عبارة عن إيه؟ نصف الزاوية دي بتقسمها على الاتنين بيعطي لك الزاوية اللي موجودة اللي هنا المقابلة دي. وهنبتدي برضو من هنا هنشوف الجزء ده الزاوية دي كاملة كده، زاوية A كاملة دي عبارة عن زاوية A مستقيمة. الزاوية المستقيمة بتكون كلها كاملة عبارة عن كام؟ 180 درجة. طيب انت معاك منها جزء اللي هو ب 135، يبقى لما تعمل عملية طرح ال 180 ناقص ال 135 يبقى بالتالي الزاوية اللي هنا هتكون قيمتها 45 درجة. جميل جدا. طيب هنا طبعا عمودي، يبقى لازم طبعا الجزء ده كمان هو كمان عمودي. فأصبح معاك بالنسبة للمثلث اللي موجود هنا اللي احنا هنظلله بالجزء ده، المثلث اللي باللون الأصفر ده، المثلث ده معاك زاوية هنا 90 وواحدة 45، يبقى لازم الزاوية اللي تحت دي أيضا تكون كام؟ قيمتها 45 ايه؟ 45 درجة. يبقى الزاوية اللي هنا دي 45 درجة. طب هفهم من كده ايه؟ هفهم من كده ان هنا 45 وهنا 45، يبقى المثلث ده مثلث ماله؟ مثلث متساوي الساقين. يبقى بالتالي انت عندك ده 6، يبقى بالتالي الضلع ده انا جبته يكون هو 6 طبقا للإثباتات السابقة. ولو جينا ان احنا نركز على المثلث الموجود هنا اسمه ايه المثلث ده؟ معاك هنا مثلث AF او
AFB اللي هو المثلث ده. المثلث ده طبعا قائم موجود معايا ضلعين 6 و8، يبقى الضلع التالت ده على طول بكام؟ سامع واحد بيقول له 10 طبقا لفيثاغورس، معروف كده على طول. طيب هنا المثلث ده طبقا لفيثاغورس يبقى ده هيكون هنا 10 سنتيمتر. طيب هنا عندك البي سي ده بالنسبة للربع الدايرة ده مش يمثل لك ار؟ جميل. ونفس الشيء الدي سي ده بيمثل ار نصف قطر، موجود، جميل جدا. يعني هنا البي سي بتساوي السي دي بتساوي ار. طيب انت هنا عندك ان في مثلثين هيكونوا متشابهين. ايه المثلثين دول؟ مثلث A F B اللي هو القائم، المثلث الصغير الاصفر ده، والمثلث الكبير اللي هو بيشابه ايضا المثلث الكبير، مثلث A C D. وطالما في تشابه موجود فيه طبعا هنا بين المثلثين، يبقى بالتالي لابد من ايجاد تناسب بينهم. ازاي هوجد التناسب؟ هنا هناخد الاتنين دول كده مع بعض، وهنا دول كده مع بعض، ونفس الشيء هنا عشان تتعلم الطريقة ازاي تجيبها. فبالتالي هيكون ال AF على ال FB بتساوي ال AC على السي دي. نجيب كل القيم الموجودة معانا. ال AF ب8 اهي، على ال FB، ال FB 6، جميل، بتساوي كام؟ بتساوي هنا ال AC. فين ال AC؟ ال AC ده عبارة عن 10 زائد الار. 10 زائد الار، ادي 10 زائد ار على مين؟ السي دي. فين السي دي؟ اللي هي ار. طب ما تضرب طرفين في وسطين، وبالتالي هيكون معاك هنا ال8 ار دي بتساوي هنا ال10 في 6 يبقى 60 زائد ال6 ار. ودي ال6 ار الناحية التانية، هيكون معاك 8 ار ناقص 6 ار بتساوي ال60. يعني من هنا هيكون معاك 8 ار ناقص 6 ار يعني 2 ار بتساوي 60. هنقسم على معامل الار اللي هو الاتنين للطرفين، فبالتالي هيطلع قيمة الار هتساوي 30 سنتيمتر. يبقى جبنا قيمة الار وهي 30 سنتيمتر. يعني هنا هيكون معاك 30، وهنا نفس الشيء هيكون معانا هنا 30. أصبح الضلع اللي تحت في الأسفل ده كله كاملا 10 و30، يعني هيكون بيساوي 40، ده الضلع ده كاملا. هنا المثلث بتاعنا القائم الكبير ده اللي هو اسمه ACD. طبعا هو قائم هشتغل بفيثاغورس، فهيكون معاك ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. عندك ال A تربيع ده هنسميه هنا ال A، هنا A، وهنا طبعا ال B الضلع كامل، وهنا ال C الوتر. فبالتالي هنعوض عن الكلام ده. ال A تربيع اللي هي 30 تربيع زائد ال B تربيع اللي هي عبارة عن 40 تربيع بتساوي السي تربيع ده عبارة عن كام؟ 8 و6 14 زائد الاكس اللي مش معانا دي لسه هنحسبها، يعني 14 زائد اكس الكل تربيع، 14 زائد اكس الكل تربيع. طيب هنا هجيب دي ازاي؟ عندك هنا ال 30 تربيع يعني 900 اهي، زائد هنا دي 1600 بتساوي، خلي دي زي ما هي الان ما تفكش ولا تعمل اي حاجه، هقول لك طريقه حلوه قوي، زائد الاكس الكل تربيع. طب اجمع لي الاتنين دول، يعني عبارة عن كام؟ عبارة عن 2500 هنا بتساوي كام؟ بتساوي ال 14 زائد الاكس الكل تربيع. طب نحل دي ازاي او نتصرف فيها ازاي؟ بسيطة جدا. هتعمل هتاخد الجذر التربيع عشان تتخلص من التربيع اللي هنا للطرفين، والجذر التربيعي اللي هنا للطرفين، فالتربيع ده هيروح بالسلامة مع التربيع. هتبقى هنا، وخليها في الاول هنا ال 14 زائد الاكس بتساوي جذر التربيع للعدد ده، يعني بتساوي كام؟ بتساوي 50. يبقى اذا هترحل بقى تجيب قيمة الاكس بس، يبقى بتساوي ال50 ناقص ال 14، يعني اذا قيمة الاكس هتساوي معانا 50 ناقص 14 يبقى بتساوي 36 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.